والله عجائب تظهر لك يا الزعيم عبد الله العميري، كل يوم تظهر لك حاجة جديدة، كل يوم تظهر لك. نحن يا ما نحارب في بتين، نحارب لبتين نحن في الوسخ، الناس الجنجويد المرتزقة، الناس اي ما في زول في الايام دي يقول لا للحرب، في زول في الايام دي يقول لا للحرب. والله انا بشوف اي زول يقول لا للحرب في الايام دي بانه زول خاين خاين. انت داير تملك الجنجويد، انت داير تملك الجنجويد. لما تقول لا للحرب معناها داير تملك الجنجويد، ما حيخشوا لجوا، حييجوا تاني من دارفور، وحييجوا تاني من جبل عوينات، وحييجوا من ليبيا، وحييجوا من تشاد، وحييجوا من النيجر. عليك الله يشوفوا الناس زي ما يعني والله سبحان الله. اسمع عروة الصادق، عروة الصادق المهدي كده، شوفوا الكلام ده. عروة الصادق المهدي، عروة الصادق المهدي ده زمان المهدية ديل لما كانوا دارين يضربوا اليهود والانجليز، تماسيح بحر ابيض ديل لما حاربوا مع المهدية، تماسيح بحر ابيض لما حاربوا مع المهدية كل القبائل العامة في بحر ابيض كلها، ها لما قاموا حاربوا اهلك الكواهله والحسانيه وما عارف والوين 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 والجراره والبتاع كلهم في بحر ابيض، لما تكونوا لناس المهدية ديل وقامت الحرب من المهدية تحرير الخرطوم، كانوا بيخشوا معاهم جوا، بيخشوا في الدبابة، الدبابة دي بتضرب، كانوا بكتموا الدبابة دي بكتموها كده بالملابس، بكتموها بالملابس، يعني ماتوا الناس ديل موت، ماتوا كلهم من اجل المهدية عشان يمسكوا الكرسي، ماتوا انقرضوا قرض. امس الناس ديل في المظاهرات كانوا ناس عروة الصادق ديل بيقعدوا في الاتفاق الطاهر والغريه والتغيير، كانوا الشباب ديل جت ماتوا من اجلهم، ما قالوا وقفوا المظاهرات. الليلة عروة الصادق يطلع في العربية والله يطلع له بس مباشر يقولوا يا اخي لا للحرب، ونحن طالبنا قوات الشعب المسلحة وقوات الدعم السريع لايقاف الحرب، لايقاف اطلاق النار للابد. ده كيف ده؟ ده كيف ده؟ يا قوات مسلحة اللي انت تكلمت معاها وقبلت كلامك، يا قوات مسلحة اللي هي انت قدمت لها مكالمة هاتفيه وهي تكلمت معاك كده، ورينا تكلمت مع منو انت؟ تكلمت معاك كباشي، تكلمت مع ياسر العطا، تكلمت مع البرهان، اتكلمت مع نبيل، تكلمت مع منو؟ تكلمت يا قوات مسلحة، تكلمت مع نحن دايرين نعرف القوات المسلحة اللي تتكلم مع ناس الحرية والتغيير بعد ما حصل الحصل في السودان ده، دايرين نعرفه نحن. والله يا ريت تطلع تقول انا تكلمت مع فلان ابن فلان من القوات المسلحة عشان نعرف ذاته نحن القوات المسلحة دي تقيف معاك ولا تقيف معانا نحن كشعب. نحن بنهدر وبنكورك وبنساند في قوات الشعب المسلح، وقوات الشعب المسلحة ثاني دايرة تعمل لك انت حوار، يعني انت داير تخش لك بكلام بانه انا تكلمت معاكم، داير تفتح لنا الجبهة بتاعت حوارات، داير تفتح لنا فرصة في القوات المسلحة تقول انا تكلمت معاهم، كمان بتطلع في live تقول انا تكلمت معاهم. اتحداك عشان نبلوا لك ليل ونهار، اطلع في حوش الميديا تقول انا تكلمت مع البرهان ولا تكلمت مع ياسر العطا، اتحداك تقول الكلام ده، وان شاء الله يكون واحد في ديل اللي انت تكلمت معاه ده، ان شاء الله يكون واحد فيهم. تكلم انت، انتوا خربتوا السودان، انتوا خربتوا السودان، انتوا نهكتوا عروض بنات السودان، انتوا خليتوا الناس تغتصب باسبابكم انتوا خليتوا الناس تدمر الخرطوم باسبابكم انتوا. حرية وتغيير ولا حرية وغجر ولا حرية وعفن، برا عروة الصادق برا مريم الصادق، ده كلام شنو الكلام الفارغ ده؟ نحن عارفينكم، نحن ناس بحر ابيض كنا قمنا معاكم من زمن الانجليز، عارفين خباستكم شنو. مين اللي بيقف معاكم الليلة كان؟ وين انت تتكلم مع منو تاني؟ انت تتكلم معاه وافق، تتكلم عن وين يا عروة الصادق؟ انت ما بتخجل عليه، ما بتستحي، انت ما بتستحي. كمان نحن تكلمنا مع قوات الشعب المسلحة والدعم السريع، يا اخي اتكلم مع الدعم السريع دين ناسك، اتكلم معاهم دين ناسك انت، دين ناسك انت. اختك ما طلعت ما تكلمت عديل، قالت نحن ما عارفين الكلام ده بيحصل كده، لو عارفين انه بيحصل كده ما كان خشينا مع الكلام ده. اختك مثبتاك انت بانه مع الدعم السريع، وكلكم مع الدعم السريع، قحاطه كلكم مع الدعم السريع. كمان جاي الليلة تتكلم مع، اتكلمنا مع قوات الشعب المسلحة. استحي على حالك يا رجال. والله انا لو كنت من ناس قوات الشعب المسلحة ديل، قحاطه تاني ما يكون في السودان دي. اي زول خاين للوطن ده والله ما يسكن في السودان. اي زول خاين للتراب ده والله العظيم ما يسكن في السودان. والله يا يسكن زول بيحب التراب ده، مش يقيف مع البرهان ولا يقيف مع الكباشي ولا يقيف مع ياسر العطا ولا يقيف مع نبيل ولا يقيف مع قيادة الجيش. لكن اي زول بيخون الوطن ده والله مفترض يتشنق، وهسه يتشنق ترى الطوال يكون عروة، ويكون كل الناس يكون يعني وعظه للاخرين. اي زول خاين للوطن في اي دوله زول خاين للوطن ده بيدو طلقه رميا بالرصاص. القانون خش معاه القانون المادة تخليه رميا بالرصاص. يعني مفترض طوالي زول خاين للوطن ده ما مفترض زول يتكلم معاه. والله زول الخاين للوطن ده زي الزول المخالف ربنا، الما بصلي وما بصوم، زول كلب. ناس بتخون الوطن، ناس بتخشش الحرب في الوطن، ناس بتقيف مع الدول الخارجية كلها وبتقيف مع الصهيونيين وبتقيف مع فلول عشان يخونوا الوطن، عشان كراسي، عشان كرسي تخونوا وطنكم كلكم. الناس الخاينين الله لا كسبكم في الدنيا ولا في الآخرة، ولا كسب الناس اللي دلوكم على خراب السودان، ولا كسب الدول اللي ورتكم تخون السودان بأسبابكم وبأسمكم انتم. جنجويد مرتزقة. والله فاكرين بانه قوات الشعب المسلحة دي حتنهار. سامعين في كلام حميدتي عندهم طيارتين ونحن محاصرينه نحن في الغطاء. انتوا قايلين الجيش ده، انتوا قايلين السودان ده جيش؟ انتوا فاكرين السودان ده جيش؟ انتوا فاكرين بانه الجيش ده حاربكم تاني ما في مواطن بيطلع؟ انتوا تستحوا على حالكم. والله الجيش ده كله، واقسم بالله السودان ده كله اخر بشر يقوم من اجل الوطن، ويقوم من اجل التراب، ويقوم من اجل الحراير. ما كنا عارفين الشعب السوداني ده عشان ضفاير بيحرر السودان كله. ما عارفين امس فيديو بتاع الاغتصاب ده خلى العالم دي كلها النساوين قالوا نشيل سلاح. انتوا ناسين كلام زي ده؟ انتوا ما شفتوا بانه كل الشعوب وكل القبائل جاهزين بجيوشهم وجاهزين بمجاهدينهم؟ انتوا شفتوا حاجة؟ انتوا قايلين الجيش ده بينتهي؟ الجيش ده امبارح 40,000 بعربات جديدة 23 كرت كرتونة، سلاح كرت كرتونة، طيران جديد، دبابات جديدة، 450 دبابة جديدة، بحرية وجويه، كلهم طلعوا. ما تستحوا على حالكم. انتوا فاكرين انه الدعم السريع ده يعني حربة في بطن البيوت دي ينتصر عليه الجيش؟ والله اللي بيشوف بانه الدعم السريع ده ينتصر على الجيش ده، والله انا بشوفه ده انسان ضعيف وايمانه ضعيف، ايمانه ضعيف. قال لكم مالك عقار امبارح في مؤتمر، قال لكم انا بحارب 40 سنة، قال مؤسسة عسكرية مستحيل تنهزم. الناس اخذت تجارب، اخذت تجارب الناس. كم 2003 الدعم السريع عمره كم؟ عمره 23 سنة، 23 سنة، بدا من سنة 2000، 23 سنة، ها، 23 سنة. مات الدعم السريع، اختفى من الوجود. الرئيس حميدتي اختفى في الوجود في 23 في 200 و 230 ساعة. 23 سنة، الساعة السنة بساعة، اختفى في 203، 203، 230، 230 ساعة، 230 ساعة. رئيس الدعم السريع تأسس في 23 سنة لحد ما حصل طمع في الأمم. 23 سنة، عمره 23 سنة. بعد 23 سنة ب 203 اختفى قائد الدعم السريع. شوفوا، احسبوا الايام واحسبوا الساعات. فاكرين انه كده؟ عملوا حسابكم. كلام ده شيلوا برا يا عروة الصادق، شيل الكلام ده من راسك برا. انت مفترض ذاته ما يخلوك تتكلم. والله انا اقسم بالله انا دارك تجيب الزول اللي اتكلمت معاه ده، والله القايد اللي اتكلمت معاه ده. يا زول السودان ده ما جيش، السودان ده شعب، الوطن ده شعب. نحن اللي بنقرر، نحن اصحاب الوطن اللي بنقرر، لانه ده قايدنا عبد الفتاح البرهان، ده قايد السودان، زول قايد قوات الشعب المسلحة. لكن نحن اللي بنقود الوطن، ونحن اللي بنحرر الوطن ده، ونحن اللي بنموت من اجل الوطن. تشوفت حاجة؟ والله يا ريت عبد الفتاح البرهان ده لو فتح دول المجهر ديل، دول الهجرة ديل كلهم لو فتحوا للناس القلوب حارة، والله يدلوا بسكاكين بس. اي دعم سريع يذبحوه ذبح. تشوف كتاب انت لسه على المرحلة ما وصلتها، في مراحل كثيرة متعددة، مراحل ما وصلتوها لسه. الجيش ده ما في مراحل كثيرة ما عملها، لسه شغال معاكم ب 20 بس، شغال معاكم في فئات معينة. ما قولب عليكم، والله كان قولب عليكم اقسم بالله ثلاثة تنتهوا مرة. ونتمنى تدينا زول اللي اتفقت معاه، تكلمت معاه كمان، اروى الصادق بروسخ معاك. طيب يا جماعة، الجغم شغال، الجغم شغال، شغم جغم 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 في شرق النيل وفي مبدات. لمن الليلة ناس مبدات ديل والله شالوا قوبن. ناس مبدات ديل الليلة لمن الواحد شال، لمن الواحد الليلة شال شنطته وقام. يعني في اي مكان جغم. قوات الحاصه، قوات الشعب المسلحة وبطيره والله شغالين بالكلاك لدا يا جماعة. الليلة جغم جد جد، جغم بالصح. شرق النيل جغم، في تيحاب ومدرمانات كلها جغم، جغم ثقيل. والله ناس الجنينة اتخلعوا يترجفوا، ناس الجنينة يترجفوا لما يقولون هنا انجغمنا وسلموا عرباتنا، والله هناك يترجفوا. واكدوا الخرطوم دي لو صاحت كلها كبرت وهللت بالاحتفال، اكدوا الناس ديلك بيمرقوا بغادي في افريقيا الوسطى، ديلك ما بيمشوا تشاد، تشاد بينبلوا، لكن اكيد اي جنجويد حيمرق في افريقيا الوسطى نهاك. واستخباراتنا واعتادنا وجيشنا في افريقيا الوسطى بالحقن، اي جنجويدي في اي دولة من الحقن. وعندنا لايفات كثيرة ما تكلمنا معاه عن الدعم السريع. نحن ثاني ما دايرين حاجة اسمها دعم سريع نهائي. والله الفنانيه اللي غنت للدعم السريع، والزول الدوبه للدعم السريع، وعمل شعر للدعم السريع، حقه يتبل. واي زول اي ممتلكات تابعه للدعم السريع خلاص مدة الصلاح ينتهي. الشعب السوداني ان شاء الله باذن الله الكريم في ناس تعيد وتفرح، باذن الله الكريم في ناس تعيد وتفرح. والتحيه لكم، تحية لقوات الشعب المسلح الباسله، شرفاء الجيش، عشان الضفاير نحرر السودان كله، عشان الضفاير بنحرر السودان كله، عشان الجنينة بننظف دارفور كلها، وعشان الضفاير بنحرر السودان كله.